أنا من الزوار لمنطقة موتة، وهي بلدية واسعة بس في البنية التحتية وينقصها عدة هنقول أمور للبنية التحتية للطرق. طرق تعاني كثير بمدينة موتة. أنا من الناس اللي أعاني لما أجي على موتة وأحاول أبتعد الموتة من طرقها السيئة، وجود حفر، المناهل، تصريف مي، ما في تصريف للمياه عندهم، ففي هناك معاناة كثير حقيقة يعني لموتة وسكان موتة. مثقفات من تراخيص محلات، بالنسبة لأصحابين المحلات لحقهم أضرار كثيرة. شوارع عبارة عن سيول ماء وبرك ومستنقعات، سيارات لحق تصليحات عليها. الموضوع الأهم إن بدنا يعني خلينا نقول قسم ولو بسيط من الدخل اللي بيجيها يصلح فيها شوارعها بس، وبنية تحتية لا أكثر ولا أقل. بالنسبة لوضع الشوارع في موتة، بالنسبة لوضعها في الأمطار يعني دمار كامل. لا في تصريف في الشارع الموجود أمامنا هذا، ما في تصريف للمياه نهائيا. مياه الأمطار تتجمع في الشارع الرئيسي في دخلة البلدية، عبارة عن بركة ماء كبيرة تكاثر فيها الأوساخ والقاذورات.